هذا رسول الله، هذا المصطفى، هذا أجل بني الدنيا وأوفاها، هذا الذي ما له في الكون من شبه، هيهات أين ثراها من ثرياها. هو الرحمة العظمى، هو النعمة التي غدا شكرها فرضا على كل عاقل، شمائله تنبيك عن حسن خلقه، فقل ما تشاء في وصف تلك الشمائل. وأخلاقه صلى الله عليه وسلم، وأخلاقه فاها الكتاب بوصفها، ولا سيما الإعراض عن كل جاهل. نبي هدى سن التواضع عن علا، فحل من العليا بأعلى المنازل. صلى الله عليه وسلم. هم بالحبيب محمد وذويه، إن الهيام بحبه يرضيه، إن مات جسمك فالهوى يحييه، جسد تمكن حب أحمد فيه، والله إن الأرض لا تبليه. صلى الله عليك يا سيدي، يا حبيبي، يا رسول الله.